مرحبا. سر من اسرار النجاح هي الصلاة. اذا تريد تنجح التزم بصلاتك، اذا تريد توصل لاهدافك التزم بصلاتك، وصليها على قناعة، مو تصليها لقلقة لسان او تصليها سريعة، لا. سر من اسرار النجاح هي الصلاة. انا اعرف اشخاص هواي تستهزئ بالصلاة، واشخاص هواي طبعا ما يؤمنون بالصلاة، بس اذا تريد تنجح فعلا التزم بصلاتك. اني اكو اشخاص يعلقون يقولون يعني بس اللي يصلي فقط هو ينجح. اكو اشخاص هواي ناس ما تصلي وناجحة. فعلا صحيح اكو ناس هواي تصلي وناجحة، لكن هاي ناجحة لحكمة، لحكمة هاي الله يعرفها الوحيد هو.